تفكر ان انت تحلق لكلبك زيرو لو هو من الانواع دي. لو كلبك هاسكي او جولدن او بوميرينيان او سامويد، اوعى تفكر ان انت تحلق شعرهم زيرو لاي سبب من الاسباب. الطبقه اللي من تحت دي بتكون ناعمه شويه، ودي بتكون التكييف بتاعه، دي بتحتفظ بالهواء البارد جنب الجلد بتاعه. انما بقى بالنسبه للطبقه اللي فوق، ودي بتكون الطبقه الخشنه، دي بتكون الحمايه بتاعته من اشعه الشمس المباشره. للاسف بقى لما انت بتحلق له زيرو، فانت كده اول حاجه بوظت التكييف بتاعه وخليت الشمس تضرب في جلده على طول، فللاسف بيسخن اكتر وكمان عرضه لضربه الشمس. رقم 2 بقى، انت دمرت الدرع بتاعه وخليت اشعه الشمس تضرب في الجلد على طول، وده بيعمل لنا حروق في الجلد، وللاسف على المدى الطويل ممكن يعرضنا لسرطان الجلد. وكمان المصيبه الاكبر ان الفرو ده مش بيرجع تاني زي الاول، لان الطبقه اللي من فوق بتطلع ابطا بكتير، فالفرو الجديد بيطلع ملعبك وضعيف وباهت، وبكده للاسف بيكون فرو اتدمر نهائي. فالحل للبريدز دي عمره ما كان بالحلاقه، الحل ان انت تسرح لهم بشكل يومي تسريح عميق علشان تشيل الشعر الميت وتسمح للهواء ان هو يدخل. لو اول مره تعرف المعلومه دي، اعمل لنا فولو علشان تعرف معلومات اكتر، وكمان ابعت الفيديو ده لصاحبك اللي عنده كلب من السلالات دي قبل ما يرتكب الجريمه دي.